نروحوا وين؟ 22. remarquيتو حاجة، كل ما تحل boîte نروحوا دوك عباك وين؟ 22. فكرتني في سانديبال. 22 ابراهيم، خلاص ابراهيم حفتح حلبة. حل ابراهيم. شوف لي فيها، شوف ايش فيها وقول لي برك. صحيت ما تخلعناش برك. لوبيا ما نعرف. فيها هكا ولا فيها؟ لا نحي يدك. صح، انا نقعد، انا قاعد. كي ça veut dire. oui، الف هايلة.